السلام عليكم ومرحبا بكم متتبعاتي على السلام عليكم متتبعاتي الغاليات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هذا القرص بالدقيق الكامل، يعني ما كاينش فيه ال force ولا سكر، كيجي حلو ان شاء الله. تبعوا معايا الطريقة والمقادير حتى الاخير، ولا عجبكم الفيديو ان شاء الله دعمونا بال like والاشتراك، وشكرا جزاكم الله كل خير. عندي ربعه ديال الفينو وربعه ديال القمح بالنخاله اللي غربلت ليه ديك النخاله الغليظة حيدتها، معلقه الخميره كبيرة، بيضة، ملح، هاد الجنجلان والنافع، كاس ديال الليمون، شي 5 ديال التمرات، من الاحسن يكونوا معلكين. هنايا 70 غرام ديال الزبدة ونص كاس ديال الزيت، وضفت كاس ديال الماء. مقادير هنا درت البيضة، الزيت، معلقه الملح، نافع وجنجلان، خميره، دوك التمرات، كاس ديال الليمون، انا هنا عندي التمر شوية شاد راسو مع معلك شوية قاصح. هنا غادي نخوي الدقيق، وغادي خصني من بعد واحد الكاس ديال الماء باش نكمل العجن. العبار باش عبرت الكاس ديال الليمون هو اللي درت هنا ديال الماء. جات العجينة شوية خفيفة، خاصها تدلك مزيان حتى باش داك الفينو يعطينا داك الخيط ديالو ويجي بحال درنا ال force. انا غادي نديرها تعجن مزيان. هنا الزبدة جاتني شوية قاصحة مع الحال بارد، غادي نديرها تذوب، ومن بعد هنا العجينة راه بعد ما دلكات هنا ذوبت هذاك 70 غرام ديال الزبدة، وغادي نبدا نكبها على ديك العجينة وندخلها في ديك العجينة شوية شوية. صافي ملي كتدخل ديك الزبدة ما كتبقاش العجينة تلصق، يعني كتولي شوية جامعه راسها. خلطها هنا مزيان حتى تدخل. هذه الزبدة حيوانية، انا ما استعملش الزبدة مارغرين، هي زبدة حيوانية زوينة كتعطي المذاق. صافي غنخليها دابا ترتاح وتخمر، غنغطيها بال film alimentaire ونخليها تخمر تاخذ وقتها في الخميره. هنا بعد ما خمرات غادي ندير شوية ديال الزيت باش نقطعها. صافي ونقطعها كويرات. هي جاتني شوية خفيفة، جات صعيبة في التشكال. المهم غنديرهم كويرات على حسب كل واحد واش كيبغي، واش كبار واش صغار. انا درتهم هنا شوية كويرات كبار. صافي من بعد غادي نقرصهم نخليهم يرتاحوا يخمروا مزيان، ياخذوا حقهم في الخميره. من بعد ها هنايا راه خمروا لي شويه، درتهم في الفران باش سرعت التخمير ديالهم. انا ندهنهم بالصفار ديال البيض، شوية ديال الماء، غير بشوية باش ما نطيحش الخميره ديالهم. الا بقيت كنورق بالشيته بالجهد غادي يتفشوا. اللي بغى يديرهم مكورين بلا ما يقرصهم حتى هكا كيجيو زوينين في المنظر. صافي هنا كندير الفران يكون مجهد مزيان، صافي كنطيبهم كيجيو على هذا الشكل. جربوهم ان شاء الله غادي يعجبكم. الا عجبكم الفيديو دعمونا بال like والاشتراك، وشكرا، جزاكم الله كل خير.